مساء الخير عليكم، بشكركم جدا. شكرا دكتورة صافي. هو كان مهرجان من الإذاعة والتلفزيون وكان في الرياض مش في جدة، والكلام ده الأسبوع اللي فات. يعني أنا سافرت قبل النتيجة، اتكرمت في الافتتاح، وفي النتيجة الحقيقة كانت نتيجة يعني أسعدتني جدا إن مسلسل بطلوع الروح خد الجائزة الذهبية كأحسن مسلسل في الوطن العربي لعام 2022، وده شيء شرفني جدا. أنا بعتز جدا بهذا المسلسل ومبسوطة بكل الجوائز اللي بيحصل عليها، يعني في مهرجان الرياض وفي مهرجان الدراما هنا في مصر، والميركسبور في لبنان، يعني في كل بلد فيها مهرجان تلفزيوني المسلسل بيحصل على عدة جوائز أو ياخد جائزة أحسن عمل. فأنا متشرفة جدا إن أنا شاركت في هذا العمل لرسالته الراقية المحترمة العظيمة، لأن هذا المسلسل بيحارب الإرهاب والمتاجرين بالدين، وده رد الحقيقة على كل اللي هاجمونا أو هاجموني أنا لما نزل أفيش المسلسل من قبل ما يعرفوا المسلسل إيه جواه، إيه مضمونه، إيه المحتوى، وبدأوا يهاجموا ويطالبوا بإيقاف هذا العمل. أنا بقول لهم شفتوا العمل اللي أنتوا طالبتوا بإيقافه أخذ أعلى مشاهدة لما عملوا على قناة شاهد التوب 10 أهم 10 أعمال اتشافوا، هو كان نمرة 1. ولما خلص عرضه احنا ما بيعديش شهر الا ما المسلسل بياخد جوائز، خدنا في مصر وفي السعوديه وفي لبنان، ولسه في كذا مهرجان بلغوني انه العمل واخد جوائز. فده اكبر رد، احنا ما بنردش عليهم الا بالعمل، بنرد عليهم بشغلنا. هؤلاء المتاجرين بالدين اللي هذا المسلسل فضحهم وفضح اخلاقياتهم وفضح انهم ابعد ما يكون عن الدين. فالحمد لله انا بحترم هذا العمل، وبحترم طبعا الرساله اللي بيقدمها، وبحترم كل اللي اشتركوا فيه سواء امام الكاميرا او وراء الكاميرا. شكرا للمخرجه المبدعه العظيمه الاستاذه كامله ابو زكي، طبعا مخرجه رائعه. وشكرا للكاتب حقيقي ابهرني كتابته الاستاذ هشام عبيه، بتمنى له كل التوفيق، برافو. الكتابه هي الاساس. وشكرا طبعا للمنتج الاستاذ صادق الصباح، شكرا لقناه MBC، شكرا لكل حد ساهم في هذا العمل من الممثلين. مدام شيرين عامله مبادره هايله هنلف بيها الدول العربيه كلها ونجعل فيها التراث والفن العربي. ألف مبروك رئيس السيسي على نجاح مؤتمر الناس، وهو دايما مخلينا بصراحه اسم مصر فوق. انا هستأذنكم بقى دكتوره صافي معاك. الهام شهيد كان صعب جدا نحط بعدها اسماء تانيه.